وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه. وقف بنا الكلام على الركن الثالث إيتاء الزكاة. إيتاء الزكاة يعني إعطاءها مستحقها، والزكاة مفروضة على الأغنياء لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: وقد بعث معاذا إلى اليمن قال: فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. والغني في هذا الباب هو من ملك نصاب الزكوية. والأموال الزكوية أصناف نذكر منها الذهب والفضة وعروض التجارة، لأنها أكثر ما يكون تداولا في الحاضر. الذهب والفضة تجب الزكاة فيهما بكل حال وعلى أي حال كان، سواء كان دراهم ودنانير أو تبرا، يعني قطعا من الذهب أو من الفضة، أو كان حليا أو خواتيم أو غير ذلك. فكل ما يسمى ذهبا وفضة فإن فيه الزكاة إذا بلغ النصاب. والنصاب في الفضة 595 جراما، وأما في الذهب فهو 85 جراما. هذا هو النصاب. فمثلا كان عند المرأة من الفريق